أول مرة نسمع التوانسة يتحدثون بهذا الاستهزاء، بهذا البرود، بهذا اليأس، بهذا الأحباط. علاش؟ لأن ناس ملعبية، سامحوني، ما كانوش رجال. عندنا ملعبية مشاو في رحلة سياحية، عندنا ملعبية تلاهاو يتعاركوا. مازلنا باش نحكيو بعض التفاصيل على شارة القيادة وعلى الكلونات وعلى باش نضربوا مهيب الشامخ ونطلعوا ايمن دحمان ونطلعوا فلتان ونجيبوا فلتان. عندنا مهزله كبيره، لاعبين ما عندهمش حتى جرام من الحس الوطني على قميص المنتخب. نشكك في الوطنية الناس، مانيش انا نعطي في الوطنيه، كنا وطنيين ونحبوا تونس، اما عدى على المريول ما ثماش حتى حس وطني. ناس شفناهم برود تام. المباراة البارح اللي فيها شوية نفس، شفت ملاعبي تكله، شفت engagement physique، شفت في duel وحط ساقه، ما فماش. شفنا ملاعبيه تصويره في ال terrain. وهنا كي نشوف التوانسة يحكيوا بهذا الالم، راهو التونسي يقول لك نخسروا 10-1 و6 و3 و5، راهو يبكي من داخل كي يقول فيها يا فوزي، راهو يتوجع، راهو يتالم من داخل. عندنا ملاعبيه اليوم آن الاوان اليوم ان الناس هذوما لازم يتحاسبوا. اللاعبين اللي مشاو المونديال فردا فردا، الناس هذوما ما يسهلوش يلبسوا قميص الوطني. يا حسرة كنا قبل نتعسفوا على فرجاني ساسي، محمد علي بن رمضان على اقل حاجه، لكن اللاعب هذوما، انا واحد من الناس نعتذر من فرجاني ساسي، نعتذر من محمد علي بن رمضان، نعتذر من عيسى العيدوني، نعتذر من غيث الزعلوني، شكون من جلاسي تاع l'Espérance، نعتذر من برشا ملاعبيه معروفين بالروح الفدائيه وبالرجوليه. اليوم اخترنا ملاعبيه حسيتهم عاملين مزية على المنتخب الوطني، اخترنا ملاعبيه هما اللي حطوا المكتب الجامعي في مشكله، هما حطوا المسؤولين في مشكله، هما حطوا زياد الجزيري في مشكله، هما حطوا staff technique في مشكله، لانه نمن انا الملاعبي هو اللي يصنع l'entraîneur، اليس كذلك سي مختار؟ ما هوش l'entraîneur يصنع الملاعبيه. اليوم حتى صبري اللموشي كانت اختياراته صحيحه وهز ملاعبيه، راهو ما بداش البداية الكارثية لا في الوديات لا في الرسميات. Hervé Renard نرفع له القبعة انا واحد من الناس، لانه الراجل هذايا ما حسبهاش باش تقولوا carte visite ومونديال. عمل مونديال قبل، حكاية فارغه. كان راجل بأتم معنى كان متحمل، لكن خويا الاليات اللي يطلبها شكون باش ينفذها؟ الملاعبيه. ما عندناش ملاعبيه. اليوم شفنا الملاعبيه فاش ممتازين، بعد ما يكملوا الماتشوات يهبطوا روسهم في التراب. وسائل الاعلام تحب تاخذ كلمه، يا ودي اخرج اعتذر، مان la moindre des choses اخرج اعتذر. ملاعبيه ما همش انا جمله، الناس هذوما فردا فردا ما عندهمش جرام رجوليه في ال terrain. مش نحكي عليهم كرجال خارج، لا، هذوكم رجال وعندهم عائلات وربي يفضلهم. الرجوليه في ال terrain ما كانتش. كل اللاعبين حتى واحد ما بل المريول، حتى واحد ما كان عنده انتظارات الجماهير. شفنا البارح صغار واحنا في ال troisième match ومقايسين، صغار وكبار، نساء ورجال تسهر على المنتخب. والله شيء يوجع القلب. والله من المطالبة من المكتب الجامعي بجاه ربي يزونا من سياسة الحسابات الضيقه. الناس هذوما خويا خذوا فيهم القرارات، وانتم تعرفوا الصار في les coulisses، الصار من تربص تبرقه واحنا ماشيين، راهو صارت برشا اخلالات. فما ناس تحسهم كانهم عاملين مزية على المنتخب الوطني. شكونهم بربي؟ يعطيهم لي 26 ملاعبي اللي مشاو، شكونهم هذوما؟ شنو قدموا للبلاد؟ شنو هما بالضبط؟ كان ما نقولش كلام اخر، الناس هذوما المنتخب. خلينا نشد مروان. سي صالح، تفضل تفضل. صاحبي، كي نسمعك تحكي هكا تقول صحيح فما برشا برشا ألم وبرشا وجيعة، أما أنا فرحان صاحبي، عكسك أنت والعكس الخيان. فرحان لحاجة مهمة اللي جات ال Coupe du Monde هذيا باش تعطينا حقيقتنا فرد مرة، خاطر المرة الجاية اللي مش يتكلم ويقول ما عادش فما، ما عادش عندك ما تقول. وصلنا إلى للحضيض، وصلنا للقاع نتاع الدبوس، ما عادش فما، ما فماش حاجة اخرى باش نهبطوا. هبطنا للاقصى من نجموا نهبطوا على جميع المستويات، ولهنا ما نستثني حتى حد. الملاعبيه صحيح عندهم دور، المدرب عنده دور، المسؤولين عندهم دور. المدرب جبته انا ولا جابوه الملاعبيه؟ ما جابوه المسؤولين، يتحملوا مسؤوليته. تحمل مسؤوليتك، اذا ما نجمش انا نحي واحد من المكونات تاع المنتخب، من اطار فني لاطار طبي لاطار اداري. للملاعبيه، للناس كل. الناس كل كي تربحوا مع بعضكم تخسروا مع بعضكم. اللي زاد وجع التوانسة اللي فما des nations كيما ال Cap-Vert اول مرة مترشحه تعدت لل deuxième tour، كيما غانا، كيما الكونغو، كيما معناتها اشقائنا العرب اللي نتمنوا لهم كل التوفيق، ترى فيهم ناس شيخه وعامله كيف وكل قليب والجرينتا، واحنا يا رسول الله من نكبه النكبه، من خيبه الخيبه، من خسارة الخساره. نحكيو على ماتش راهو عادي. تو خرجت شوية على باش نحكيو على هولندا. هولندا تعرف الوضعية النفسية نتاع l'équipe nationale، الوضعية الفنيه، اللي يعرفوا اللي فريق بلا روح، ما يعرفوش يتفرجوا، هم يتفرجوا فينا ما يفهموناش. donc بالنسبة لهولندا الماتش plié في 6 دقائق، في 6 دقائق. بالنسبة في مخاخ الملاعبيه ولاو يدوروا في الكوره، واحنا يدينا على قلوبنا، نقولوا ان شاء الله يا ربي نقعدوا غاديك في ال score. صالح، هذه كل حكاية فغره تحكي لي فيها. قلت كلمة انا باش نرجع لك عليها خاطر مريت عليها مرور الكرام. قلت انا فرحان. المرتبة الاخرى قابل 12 بونتو، 0 نقاط، مركز 2 بونتو، وانت فرحان. فرحان اللي ال coupe du monde هذيا كشفهم، كشفنا الحقيقة نتاعهم. شفنا الحقيقة التامة. وضحها خويا يرحم انا والديك. قلت انا، لا انت ما سمعتيش مالك. مانيش مركز معك. كشف الحقيقة هو. لا، كشفنا الحقيقه، كشفنا الحقيقة نتاعنا اللي باش خلانا نعرفوا حقيقتنا، ها واش نسواو وهاي قيمتنا الحقيقية قدام المنتخبات وكيفية كاس العالم. زيد على ذاك اكثر من ال classement نتاعنا يا رسول الله رانا الاخرانيين. اول مره، اول مشاركة لينا بعد 7 مشاركات ناخذوا البلاصة الاخرانية في ال coupe du monde، ما حصلتناش، ما حصلنا حتى نقطه. معناتها كيف باش نحكي على اش عملنا واش حصلنا، ماناش نلقاو حتى حاجة ايجابية للمنتخب. اما ما نعرفش كان باش نتناولوها من بعد باش نشوفوا الاسباب، لانه راهو الملاعبيه d'accord باش نحملوهم مسؤوليه، الملاعبيه باين مش في المستوى، اما زاد فما ناس اخرين يتحملوا المسؤوليه. الجمهور بيدو يتحمل المسؤولية تاع المنتخب. الجمهور راهو مش خاطر توا نلعبوا في ال coupe du monde الناس تتبع وتسهر وتعمل. كي تبدا تلعب l'équipe nationale في match capital تلقى 3000 و3000 داخلين بلاش ونبداو نلعبوا بالناس. وينو جمهور المنتخب؟ جمهور النوادي، كل طرف من الجماهير توا اللي انا راهو مش لو هذه حقيقه، مش لو معناتها نلقي عليهم في اللوم. لكن سي صالح، الجماهير في المكسيك ولا في الولايات المتحدة الامريكية برافو عليهم، ناس قامت بالواجب، ناس شجعت، ناس جاتك من كل بلاصه، من المكسيك، من كندا، من امريكا، من فرنسا، الناس كل جات. التوانسة جاوا ضحاو، دفعوا فلوسهم باش لقاو المرتبة الاخيرة في المونديال. انا معاهم يعطيهم، اما راهو شو هما جاوا الشعوب تاع المنتخبات اللي مشاركة الكل جات. اما يا صاحبي انا نحكي لك لهنا وقت نبداو نلعبوا في تصفيات تاع coupe d'Afrique ولا تصفيات تاع coupe du monde، نبداو نلعبوا ماتش صحيح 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 والجمهور يبدا فارغ ويبدا جمهور تاع نوادي. زاد انت زاد لهنا تتحمل مسؤوليتك كجمهور، والمسؤولين عندهم مسؤوليه، وكل انسان فماشي طرف معني بكره القدم ما عندوش مسؤوليه. خلينا نمشيو واحدة واحدة باش نقدموا ونحملوا المسؤوليات لشكون، ومن بعد باش نحكيو طبعا على الحلول. قبل ما نعطي الكلمة سي علي ومروان، خلينا نسمعوا تصريحات الجماهير بين الشوطين. فريق العالمي اللي ما عنده حتى تتويج باستثناء يورو 88. كياكي خلقو ترجع كرة المنتخب التونسي من اليسار العابدي، كرة علي العابدي، الشوط ينتهي رسميا في الكاساس في ملعب الارو. الشوط الاول انتهى 2-0 لمنتخب هولندا، شنو تقييمك لاداء لاعبي المنتخب التونسي؟ zéro، بدون تعليق، ما فما حد شيء. كنت تنتظر في ردة فعل للاعبية؟ والله كنت بعد زوز الخسائر الزوز وما هكا على الاقل فمشي ما نصلحوا شوية حتى نكوروا ونروحوا، ما يسالش، المفيد ما نروحوش ب score. حسب بالك علاش اليوم في الشوط الاول قبلنا زوز بونتوات؟ والله ما تفهم حتى شيء. l'équipe ماهيش من الاول معناتها جوارات تحسهم physiquement طايحين، هذا اللي نجم نقول لك، وان شاء الله هكا يفرحونا على الاقل بونتو. والله كمنتخب لعبه مستوى ضعيف برشا، وان شاء الله deuxième mi-temps يجيبوا رواحهم، وان شاء الله يعملوا مردود طيب وكو. مردود الحقيقة محير جدا وخيبه امل كبيره، فضحونا مشينا ال coupe du monde باش نتفضحوا. والله اللي نلاحظوا فيه انه الملاعبيه نتاعنا مش يلعبوا على امكانياتهم الحقيقية. نفسانيا متدمرين شوية، والله غالب هيك الوضع. الكره في تونس رجعنا برشا التالي، لازمنا نراجعوا روحنا. ايش نقول لك، نقيم حد شيء. انا نقول حاجة بركة، والله العظيم حزن كبير في تونس، و شو نقول لك، شيء نطق، حرمونا من الفرحة. باش نقول ذنب ال entraîneur ات، مانيش نقول ذنب ال entraîneur ات، باش نقول ذنب الجوارات. نبدا معك سي علي الكعبي. المطلوب توا، le mal est fait، النكسه صارت، الفضيحة صارت، الكارثة صارت، شنو المطلوب توا؟ هو قبل المطلوب ثم حاجات الخيال ما تعداوش عليهم وما وقفش عليهم. تفضل. اللي هو كان لاحظتوا trois matchs، باش نحكي على ثلاثة ماتشات مع بعضهم فرد كلمة. ما عندهم ما يضيفونا. ما عندهم ما يضيفونا، صحيح. لا ثم ملاحظات عليهم. l'entame de match ديما 7 دقائق 2-0 2-0 2-0 في ال trois matchs. منتخب بلا شخصية. l'entame، ال mental ما ثماش ال mental، هذه اول حاجة. ثاني حاجة تحضيرات، سي صاحبي، حضرنا l'équipe على اربع ريارات 3-3، تحضيرات كلهم ما فيهم ماتش بلجيك لنا في خمسة. سي صالح، دخلنا البطولة ولينا نلعبوا ثلاثة في l'axe. كي تلعب ثلاثة في l'axe حضرته وانت خدمته، ما خدمتوش في التحضيرات في ال matchs amicaux. يا سيدي تخلق في وقتها، وينه؟ فين ال collectif؟ فين ال repère نتاع 3-5-2؟ لا في ال phase offensive لا في ال phase défensive. يا سي علي ما عندك شيء، ما عندك شيء يا سي علي. لا ما نحكيو على l'application، ما عندك شيء. نسميهم جوارات بعدين نقول له والله مسؤولين. يا وين المدرب؟ انت جيت مدرب تخدم عندك شهرين ولا 3 شهور، وين الخدمة؟ وين؟ اعطيني style de jeu نتاعك، اعطيني ال collectif. باهي يا سيدي، ما ثماش هذا يا سيدي. تقول لي جرينتا، يا اخي الجرينتا هي اللي باش تلعب؟ مش الجرينتا هي باش تلعب. بس يا صاحبي راه عندك ولا ما عندكش في الكورة. في الجرينتا كي تبدا انت تقدر المليون اللي لابسه باش تحضر الجرينتا، هذوما جايينك في رحله سياحية عاملين مزية عليك. انت تشوف البونتوات، الناس تحوس، الناس تحوس. باهي يا سيدي، باهي يا سيدي. الماتش الاخراني انت حتى سخيري خاديك في l'axe، ايش معناتها؟ فهمني خويا، بارك الله فيه وجاء وحط اسمه، هذا ما عنده اسم، بارك الله فيك، جيت وعملت.